أردوغان يفاجئ الجميع ويتوعد أوروبا بهذا التصريح. تركيا تحذر أوروبا من أمر خطير وتهدد بملف اللاجئين. تركيا ترعب ماكرون وتحذره من تكرار هذا التصرف. قبرص التركية تفاجئ الجميع وتنتصر لأنقرة بهذا التصريح. بيع أكثر من نصف مليون عقار في تركيا ومفاجأة للجميع. بريطانيا تكشف عن قفزة نوعية لتركيا بهذه المجالات. خبر مهم لراغبين بالسفر عبر مطار اسطنبول التركي. السلام عليكم وأهلا بكم في نشرة الأخبار من قناة تركيا نيوز. قبل البداية نأمل منكم الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس والضغط على زر الإعجاب لكي يصلكم كل جديد. قال الرئيس التركي رجب طيب أردوغان إن منطقة مرعش بجمهورية قبرص التركية ستنهض مجددا في إطار القانون الدولي. وقال أردوغان منطقة مرعش القبرصية ستستعيد أيامها الخوالي من خلال فتحها بطريقة لا تضر بحقوق أي شخص وفي إطار القانون الدولي. وأشار الرئيس التركي إلى أن بلاده ستبدأ بمشاريع من شأنها إحياء منطقة مرعش القبرصية. وأضاف أن جمهورية قبرص التركية بدأت تنهض على قدميها وأن أنقرة ستعمل على توسيع مرحلة الرقمنة فيها. وتقع منطقة مرعش السياحية بمدينة غازي ماغوسا على الخط الفاصل بين شطري قبرص، وأغلقت بموجب اتفاقيات عقدت مع الجانب الرومي عقب عملية السلام العسكرية التي نفذتها تركيا في الجزيرة عام 1974. وفي 8 أكتوبر تشرين الأول 2020 فتحت جمهورية قبرص التركية جزءا من منطقة مرعش المغلقة بمدينة غازي ماغوسا شرقي البلاد. وخاطب أردوغان الشعب القبرصي التركي قائلا: سنستمر في الوقوف إلى جانبكم بأعمال ملموسة تمس حياتكم اليومية، وأثناء القيام بذلك لا نفكر فقط في حاضر الشعب القبرصي التركي ولكن أيضا في مستقبل هذه الجزيرة الجميلة. قالت وزارة الخارجية التركية أن تصريحات الممثل الأعلى للسياسة الخارجية والأمنية للاتحاد الأوروبي جوزيف بوريل حول زيارة الرئيس رجب طيب أردوغان إلى جمهورية شمال قبرص التركية مثال جديد على انفصال الاتحاد الأوروبي عن الواقع. جاء ذلك في رد خطي للمتحدث باسم الخارجية تانكو بلجيتش على سؤال حول تصريحات بوريل الذي يشغل أيضا نائب رئيسة المفوضية الأوروبية بشأن قرار قبرص التركية إعادة افتتاح منطقة مرعش السياحية. وأكد بلجيتش أن تصريحات بوريل إثر زيارة الرئيس أردوغان لقبرص التركية تعد مثالا جديد على مدى انفصال الاتحاد الأوروبي عن الواقع في قضية قبرص. وأشار إلى أن تصريحات بوريل التي صدرت بدعوى التضامن بين دول الاتحاد هي بحكم العدم بالنسبة لأنقرة. ولفت إلى أن تلك التصريحات لا تتعدى عن كونها ترديدا لما تقوله اليونان وقبرص الرومية اللتان تستغلان حق النقد ضمن الاتحاد على نحو سيء في الدفاع عن أطروحاتهما. وأعرب بلجيتش عن دعم تركيا التام لقرارات قبرص التركية فيما يخص منطقة مرعش، مؤكدا أن تلك القرارات تراعي حقوق أصحاب الممتلكات في تلك المنطقة. استنكرت وزارة الخارجية التركية لقاء الرئيس الفرنسي إيمانويل ماكرون بأعضاء مجلس سوريا الديمقراطية الخاضع لتنظيم بيكي الذراع السوري لتنظيم بيكيكي الإرهابي. ودان الناطق باسم الخارجية التركية تانكو بلجيتش في بيان لقاء ماكرون بأعضاء مجلس سوريا الديمقراطية. وأوضح بلجيتش أن تعامل فرنسا مع هذا التنظيم الإرهابي الدموي الذي يمتلك أجندة انفصالية يضر بجهود تركيا الرامية لحماية أمنها القومي ووحدة سوريا السياسية وسلامة أراضيها وضمان الاستقرار في المنطقة. وأضاف أن تركيا أطلعت فرنسا والمجتمع الدولي على ممارسات هذا التنظيم الإرهابي الذي قام عن مظاهرات سلمية بطريقة دموية وقصف الأهداف المدنية مثل مستشفى عفرين وهاجم المدنيين السوريين بمن فيهم الأطفال وعذب المعتقلين. وتابع قائلا: نؤكد مرة أخرى بأن تركيا ستواصل بحزم كفاحها ضد هذا التنظيم الإرهابي وامتداده في كل مكان. يذكر أن ماكرون استقبل أمس وفدا من أعضاء مجلس سوريا الديمقراطية الخاضع للتنظيم يبكي الذراع السوري للتنظيم بيكيكي الإرهابي لمناقشة الأوضاع في شمال شرق سوريا.
انتقدت جمهورية قبرص التركية تصريحات الممثل الأعلى للسياسة الخارجية والأمنية للاتحاد الأوروبي جوزيب بوريل بشأن قرار إعادة افتتاح منطقة مرعش السياحية. وكان بوريل أعرب عن أسفه حيال قرار قبرص التركية إعادة افتتاح منطقة مرعش السياحية بمدينة غازي ماغوسا على الخط الفاصل بين شطري قبرص التركي والرومي. وقالت وزارة خارجية قبرص التركية في بيان إن مرعش أرض قبرصية تركية وأن بلادها تمتلك حق السيادة المطلقة عليها. وأوضح البيان أن تصريحات بوريل حول مرعش تؤكد مرة أخرى انحياز الاتحاد الأوروبي لصالح قبرص الرومية، وأكد أن قبرص التركية ستواصل بعزم مع أنقرة الدفاع عن مصالحها. وأجرى أردوغان زيارة إلى قبرص التركية يوم 19 والعشرين من يوليو تموز، شارك خلالها باحتفالات عيد السلام والحرية الموافق ذكرى انطلاق عملية السلام العسكرية التي أطلقتها تركيا في الجزيرة عام 1974. وكانت مرعش مغلقة بموجب اتفاقيات عقدت مع الجانب الرومي عقب عملية السلام العسكرية التي نفذتها تركيا في الجزيرة قبل 47 عام. وفي 8 من أكتوبر تشرين الأول 2020 فتحت جمهورية شمال قبرص التركية جزءا من منطقة مرعش المغلقة بمدينة غازي مغوصة شرقي البلاد. يواصل سوق العقارات في تركيا انتعاشه بالتزامن مع النتائج الإيجابية التي يحققها الاقتصاد التركي على كافة المستويات وفق ما تظهره وتؤكده بيانات وتقارير بنك التنمية الصناعية التركي. وأشار البنك في بيان إلى أن عمليات بيع العقارات في النصف الأول من عام 2021 شهد نموا ملحوظ ومتسارع على الرغم من ظروف وباء كورونا. وأوضح أنه تم بيع 552,810 منازل في النصف الأول من العام الجاري. وبين أن الولايات الثلاث الأولى التي سجلت أكبر عدد من مبيعات المساكن هي اسطنبول وأنقرة وإزمير. وذكر ماكيول يونيل مايها المدير العام للبنك أن ترتيب الولايات من ناحية مبيعات المساكن جاء على الشكل التالي: اسطنبول، أنقرة، إزمير، أنطاليا، بورصة، مرسين، قونيا، غازيانتاب، كوجالي، تيكرداغ. ولفت إلى أن اسطنبول احتلت المرتبة الأولى ب108,051 وحصة 19.6%، تليها أنقرة ب53,575 وحصة 9.7%. توقعت مؤسسة بريطانية مقرها لندن حدوث تغيرات كبيرة في ترتيب الاقتصاديات العالمية بحلول عام 2030. وأظهر تقرير أصدرته مؤسسة ستاندرد تشارترد البريطانية حلول 7 من الاقتصادات الناشئة في قائمة أكبر 10 اقتصاديات عام 2030. وتوقعت المؤسسة أن يحل الاقتصاد التركي بين أكبر 10 اقتصادات على مستوى العالم من حيث الناتج المحلي الإجمالي بحلول العام ذاته. وتستند توقعات الشركة للنمو الاقتصادي على المدى البعيد إلى مبدأ رئيسي، وهو أن حصة الدول من نمو الاقتصاد العالمي ينبغي أن تكون متقاربة مع حصصها من سكان العالم. ووفق التقرير فقد احتل الاقتصاد التركي المرتبة الخامسة على مستوى العالم من حيث الناتج المحلي الإجمالي بحلول عام 2030 بحجم من المتوقع أن يبلغ 9.1% تريليون دولار. وأشار التقرير إلى أنه من المنتظر أن يتفوق الاقتصاد الصيني على نظيره الأمريكي ليحتل المرتبة الأولى في 2030، وتأتي الهند في المرتبة الثانية. أصبح مطار اسطنبول المطار الذي يضم أكبر عدد من الرحلات الجوية في أوروبا بمتوسط 979 رحلة يومية. وكانت شركة الخطوط الجوية التي لديها أكبر عدد من الرحلات الجوية هنا هي الخطوط الجوية التركية مع 808 رحلات يومية. وذكرت قناة تلات هبر التركية أن المنظمة الأوروبية لسلامة الملاحة الجوية قيمت مطار اسطنبول في تقريرها عن تأثير فيروس كوفيد-19 على أكبر المطارات في أوروبا. وذكر في التقييم أنه وفقا لآخر البيانات بلغ عدد الرحلات إلى مطار اسطنبول 979 رحلة يوميا بمتوسط 7 أيام، وصل إلى الذروة في أوروبا.
تم الإعلان أن حركة المرور في مطار اسطنبول زادت بنسبة 130% مقارنة بعام 2020، بينما كانت أقل نسبة 23% من عام 2019. وسجل في التقرير أن الشركة التي لديها أكبر عدد من الرحلات الجوية من مطار اسطنبول هي الخطوط الجوية التركية بواقع 808 رحلات في اليوم، وأنطاليا هي الوجهة التي بها أكبر عدد من الرحلات بمتوسط 15 رحلة في اليوم. عزيزي متابع قناة تركيا نيوز، هل تشتعل حرب اللاجئين بين تركيا وأوروبا مجددا؟ شاركنا برأيك في خانة التعليقات.